تقدم لكم أوديو تاب ملخص كتاب العادات السبع للناس الأكثر فعالية لستيفن آر كوفي. مقدمة: كل شخص يريد أن ينجح، لكن ما الذي يجعل البعض ينجحون ويفشل الآخرون؟ ما الذي يحدد النجاح؟ بينما قد يجد الآخرون أنهم حققوا نجاحاً مالياً، فقد يجدون أنهم فارغون في مجالات أخرى من الحياة، مثل علاقاتهم أو في تطوير الفعالية الشخصية. من خلال دراسة 200 عام من الأدب والموروث الإنساني في كل المجالات، وجد كوفي أن مفهوم النجاح قد تغير بشكل كبير على مر السنين. في حين أن النجاح كان يعتمد على أخلاقيات الطبع مثل النزاهة والتواضع والشجاعة قبل عام 1920، فإن النجاح يعتمد الآن على أخلاقيات الشخصية مثل الصورة العامة والموقف والشخصية. للعثور على نجاح حقيقي ورؤية التغيير الحقيقي، لن تتمكن من اتباع الطرق المختصرة. بدلاً من ذلك، سوف تحتاج إلى معالجة الظروف الأساسية، والسماح لنفسك بالخضوع لنقلة نوعية، وتغيير نفسك بشكل جذري، واعتماد العادات السبع للناس الأكثر فعالية. الفصل الأول: المبادئ والنماذج. تبدأ العادات السبع للناس الأكثر فعالية بالنظر إلى الداخل والبدء من الداخل إلى الخارج. كمجتمع، نحاول صنع حياة على وسائل التواصل الاجتماعي تهدف إلى تصوير السعادة وشبه الكمال، وبالنظر إلى أن هذه الوسائل هي مجرد بقعة تسليط الضوء على حياة الشخص، فقد نجد أننا نغير مظاهرنا من الخارج بينما نكافح داخلياً. يطلب ستيفن كوفي من قرائه التفكير في أكثر ما يقدرونه في الحياة، ويتخيل ما إذا تم أخذه بعيداً عنهم غداً. إذن كيف يمكن أن يساعدك تحديد هذه القيم على تحسين حياتك؟ من خلال تحسين نفسك من الداخل إلى الخارج. قبل أن تتمكن من تغيير حياتك، يجب أن تعمل على حفر أعماق نفسك وتحديد عاداتك الأساسية وأنظمة معتقداتك. هذه المبادئ هي جوهر شخصيتك، وتعمل كبوصلة لإرشادك نحو أهدافك. ربما مبادئك هي مفاهيم مثل العدل والصدق والنزاهة. هذه مبادئ شائعة توجه أعمالنا وتؤدي إلى النجاح. ومع ذلك، فإن مبادئ مثل الأنانية والخداع يمكن أن تؤدي إلى الفشل. المبادئ قوانين الطبيعة، وأنت تحصد ما تزرعه. لذلك من المهم التفكير في مبادئك الأساسية، وتحديد ما إذا كان دليل شخصيتك يعمل مع الطبيعة أم ضدها. على غرار اتباع خريطة لمدينة لإرشادك، نتبع نماذجنا لإرشادنا في الحياة. النموذج هو أساس شخصي لكيفية رؤيتنا للعالم من حولنا. فمثلا، الشخص الذي لديه نموذج سلبي سيرى يوما ممطرا أنه كئيب ويمثل إزعاجا، لكن الشخص ذو النموذج الإيجابي سينظر إليه على أنه فرصة للنمو وتزويد الطبيعة بالقوت. يعد تغيير نموذجنا أمرا ضروريا عند السعي لإجراء تغييرات دائمة. بمجرد أن نغير نماذجنا، يمكننا عندئذ تغيير شخصيتنا وعاداتنا وسلوكياتنا. هذا التحول في الشخصية هو سبب أهمية التعرف على النماذج الخاصة بك ومراقبتها، حتى تتمكن من معرفة النماذج التي تمنعك من تحقيق أهدافك. الفصل الثاني: العادة الأولى: كن مبادراً. تخيل الحياة مجرد كتاب به صفحات فارغة. إذا أتيحت لك الفرصة لكتابة قصتك الخاصة، فماذا تريد أن تقول؟ هل سيحتوي الكتاب على قصص لشخص لم ينجز شيئاً لأنك كنت ضحية لبيئتك؟ أم أن الكتاب سيحتوي على قصص لشخص قام بعمل ما على الرغم من بيئته المادية؟ هذا هو مبدأنا الأول، مبدأ المبادرة. يمكننا السيطرة على حياتنا، وعندما نبدأ في ذلك، فإننا نتبنى مبدأ جديدا ويبدأ عالمنا بالتغيير. يجبرنا مبدأ المبادرة على الاعتراف بأننا نتخلى عن أنفسنا، لكنه يجبرنا أيضا على تولي زمام النجاحات في حياتنا. الأشخاص المبادرون يتخذون إجراءات، يأخذون القدرة على الاستجابة في حياتهم، ويتحملون المسؤولية. إنهم يستمعون بنشاط إلى الأشخاص في حياتهم،
ولا ينتظرون القتال لبدء التواصل بشكل فعال. لمساعدتك على تحديد الفرق بين الأشخاص المبادرين والأشخاص المتفاعلين، تخيل دائرة القلق. تمثل هذه الدائرة كل الأشياء التي تقلقك. ربما تكون قلقاً بشأن دفع الفاتورة. داخل دائرة الاهتمام توجد دائرة التأثير التي تمثل كل الأشياء التي يمكنك فعل شيء حيالها. يركز الأشخاص المتفاعلون على دائرة الاهتمام، على عكس الأشخاص المبادرين الذين يركزون على دائرة التأثير. من خلال التركيز على الأشياء التي يمكنهم تغييرها، يقوم الأشخاص المبادرون بتقليص دائرة اهتمامهم. هناك طريقة واحدة لبدء المسؤولية، هي من خلال اللغة. يستخدم الأشخاص المبادرون كلمات مثل سأفعل وأنا أستطيع، بينما يستخدم الأشخاص المتفاعلون كلمات مثل لا أستطيع ولا بد لي من ذلك. بدلاً من قول أشياء مثل إنه يجعلني غاضباً جداً، حول تركيزك إلى أتحكم في مشاعري، وابدأ في تحويل التفاعل إلى استباقية. بمجرد أن تدرك أن لديك كتاباً فارغاً لتكتبه، يمكنك البدء في ملئه بما تريد أن يقوله. ركز على إيجاد حلول بدلاً من إلقاء اللوم على المصادر الخارجية لمشاكلك، وابدأ في تغيير طريقة تفاعلك مع المشاكل في حياتك. تحمل المسؤولية، وابدأ في ملء صفحاتك بقصص شخص اتخذ إجراءً. الفصل الثالث: العادة الثانية: ابدأ والغاية في ذهنك. تخيل أنك تبني منزلاً من الصفر. كيف ستبدأ هذه العملية؟ هل ستتخيل أولاً كيف سيبدو المنزل؟ أنت تحدد تخطيط المنزل، ثم تكتشف كل التفاصيل، ثم يتبع عمال البناء المخطط. بدون هذا، ما هي الأخطاء التي يمكن ارتكابها؟ ربما نسوا عنصراً أساسياً مثل الدرج. الآن تخيل حياتك كمخطط. ما هو هدفك النهائي؟ ماذا تريد أن تحقق؟ التخطيط ضروري لنجاح أي مشروع، بما في ذلك حياتك. هنا يأتي دور مبدأ الاتجاه. لتبدأ بالنهاية في الاعتبار، أنت بحاجة إلى التوجيه. تماماً مثل بناء المنزل، فإن الاتجاه ضروري للنجاح. إن الأشخاص المؤثرين لا يعملون بجد فقط ويتوقعون أن يقع عليهم النجاح. بدلاً من ذلك، لديهم إحساس بالاتجاه في الحياة. لكن كيف يمكنك أن تجد هذا الاتجاه؟ حسناً، يمكنك أن تبدأ بالتخيل أنه بعد 30 يوماً من الآن سيحضر أصدقاؤك وعائلتك جنازتك. ماذا تريد أن يقول هؤلاء الناس عنك؟ من خلال تحديد ما تريد أن يقوله أصدقاؤك وعائلتك عنك، يساعدك على إدراك ما تتمحور حوله حياتك. ربما تتمحور حول الأسرة أو المال أو العمل أو حتى الأنانية. من خلال تخيل نهاية الحياة، يمكنك تحديد الطريقة التي تعيش بها. عند الإجابة على هذه الأسئلة، تقوم بإنشاء بيان مهمتك الشخصية، وهو الخطوة الأولى نحو تنفيذ العادة الثانية. يهدف بيان مهمتك إلى العمل كبوصلة وإرشادك لاتخاذ الخطوات اللازمة لضمان نجاحك الشخصي وسعادتك. لكن كتابة بيان المهمة ليس شيئاً يأتي بين عشية وضحاها، بل سيستغرق وقتاً وصبراً واستبطاناً عميقاً. على غرار كتابة مخطط، ستحتاج على الأرجح إلى إعادة كتابته عدة مرات. إذا كنت تتخيل بيانك الشخصي باعتباره مخططاً لحياتك، فيمكنك البدء في اتخاذ إجراءات هادفة ونية ثابتة. تماماً مثل كل لبنة لها هدف في بناء المنزل، يجب أن يكون لأفعالك هدف في مساعدتك على تحقيق أهدافك النهائية. الفصل الرابع: العادة الثالثة: ضع الأهم قبل المهم. بعد أن حددت قيمتك ومبادئك، كيف يمكنك البدء في اتخاذ الإجراءات والعيش وفقاً لتلك المبادئ؟ بعيش العادة الثالثة، ضع الأشياء الأهم أولاً. كم مرة تقوم بجدولة أسبوعك، لكن ينتهي بك الأمر بعد ذلك إلى إضاعة الوقت في أشياء غير مهمة؟ تشعر كما لو أنك لا تتحكم في العديد من المكالمات الهاتفية والاجتماعات والمقاطعات اليومية التي تعيقك عن تحقيق أهدافك الحقيقية.
ربما تحاول دمج مهارات إدارة الوقت، لكنك تجد أن معظم التقنيات تركز على الكفاءة وليس على الفعالية. إذن كيف تغير هذا؟ من خلال تحديد الأولويات والتأكد من تنفيذ المهام الأكثر أهمية أولاً. ضع كل شيء آخر جانباً وانتهي من هذه المهام لاحقاً. في حين أن هذا يبدو سهلاً، فقد تجد صعوبة في تحديد المهام الأكثر أهمية، وأيضاً الأخرى التي هي مضيعة للوقت. لحسن الحظ لدى كوفي أداة لمساعدتك في اكتشاف ذلك. تعد مصفوفة إدارة الوقت أكثر فعالية من مجرد إنشاء قائمة مهام بما يجب القيام به. تتكون هذه المصفوفة من 4 أرباع. يركز الربع الأول على المهام العاجلة والمهمة، في حين أن هذا يبدو وكأنه ربع حرج، إلا أنه يتعلق بالمهام التي تصبح خارجة عن سيطرتنا، مثل الأزمات التي يجب التعامل معها على الفور. يركز الربع الثاني على المهام المهمة ولكنها ليست عاجلة. هذا هو الربع الأكثر أهمية، لأن هذه هي المهام الأكثر أهمية بالنسبة لنا. تتضمن هذه المهام بناء العلاقات أو التخطيط للمستقبل، فهذه مبادئ مهمة لن تحدث بين عشية وضحاها. اقضي وقتك في اتخاذ الإجراءات التي تركز على البناء على المهام التي وضعتها في الربع الثاني. يركز الربع الثالث على المهام غير المهمة ولكنها عاجلة، مثل المكالمات الهاتفية أو الاجتماعات. يركز الربع الرابع على المهام التي ليست مهمة ولا عاجلة، مثل مشاهدة سلسلة كاملة من نتفليكس في يوم واحد. لماذا إذن التركيز على الربع الثاني؟ كما ذكرنا سابقاً، هذه هي المهام الأكثر أهمية بالنسبة لنا، فهي تركز على بناء العلاقات والتخطيط والتمرين والإعداد. كل الأشياء المهمة لسعادتك، لكنك تضعها جانباً لأنك تعتقد أنه ليس لديك الوقت لها. لكن كيف يمكنك تخصيص وقت لذلك؟ من خلال تعلم قول لا للأنشطة الأخرى. قل لا للأنشطة التي تبدو ملحة في ذلك الوقت، وتعلم كيفية التفويض بفعالية. من خلال إعطاء الأولوية للربع الثاني، تبدأ في التعامل مع مهامك من خلال الداخل إلى الخارج. الفصل الخامس: العادة الرابعة: فكر في المنفعة المتبادلة. لقد أصبحت الحياة منافسة شرسة وعديمة الرحمة، وإذا كان عليك الكذب والغش للحصول على ما تريد فليكن. هل تصدق ذلك؟ هل على الحياة في الواقع أن تكون هكذا؟ لسوء الحظ، هذه هي العقلية التي يمتلكها كثير من الناس في مجتمع اليوم. يعتقدون أنه للفوز يجب أن يخسر آخرون. لكن ماذا لو أخبرتك أن الحياة لا يجب أن تكون بهذه الطريقة؟ لا يجب أن تكون الحياة منافسة. يمكن للطرفين الفوز. من خلال إنشاء عقلية مربحة للجانبين، يمكنك البدء في إقامة علاقات ناجحة ومترابطة. قد يعني تبني عقلية الفوز للجميع تغيير نموذجك للتفاعل البشري. في الواقع هناك 6 نماذج يشرحها كوفي. الأول هو نموذج الربح للجانبين، الذي يفوز فيه كلا الطرفين. يتم حل المشكلات من خلال إيجاد حل متبادل المنفعة يرضي الطرفين. الثاني هو نموذج يعتقد الناس فيه إذا فزت أنا تخسر أنت. يستخدم الأشخاص قوتهم وموقعهم وبيانات اعتمادهم للتأثير على الآخرين للحصول على ما يريدون. الثالث هو نموذج يعتقد الناس فيه إذا خسرت أنا فستفوز. يهدف الأشخاص الخاسرون هنا إلى إرضاء من حولهم والسعي وراء الشعبية والقبول. الرابع هو نموذج يخسر فيه كلا الطرفين. عندما يتفاوض شخصان خاسران أو شخصان مصممان عنيدان ومدفوعان بالأنا مع بعضهما البعض، سينتهي الأمر دائما في وضع يخسر فيه الجميع. الخامس هو نموذج الفوز، حيث لا يهتم الناس ببساطة بما ستكون النتيجة للطرف الآخر طالما أنهم يفوزون. النموذج النهائي هو عقلية فوز أو لا صفقة، حيث يعتقد الناس أنه إذا لم يتم التوصل إلى اتفاق مفيد للطرفين فلن يتم إبرام أي صفقة. عند محاولة إيجاد حل، فإن أهم شيء هو أن تكون مدركاً لإيجاد حل يتوافق مع مبادئك.
هذا مثال على مبدأ الوفرة، مما يعني أنك تعتقد أن هناك فعلاً ما هو أكثر من كاف للجميع. أولئك الذين لديهم عقلية الندرة يؤمنون أنه إذا فزت فيجب على شخص آخر أن يخسر. الفصل السادس: العادة الخامسة: اسعى إلى فهم الآخرين أولاً، ثم اسعى إلى أن يفهموك. تخيل أنك تذهب إلى طبيب العيون وتشرح له أنك تكافح لرؤية الإشارات والعلامات البعيدة. بعد ذلك يخلع طبيب العيون نظارته الخاصة ويسلمك إياها قائلاً: لقد نجحت هذه النظارات معي لسنوات، جربها، يجب أن تعمل معك. لا أسئلة، ولا يتم إجراء اختبارات أو فحوص. يقدم الطبيب فقط حلاً بسيطاً لن يساعد على الأرجح. إنه من الأكيد أنك لن تعود إلى ذلك الطبيب لأنه لا يمكنك الوثوق به. فكر الآن في نفسك تمر بوقت عصيب في الحياة: الطلاق، وفاة شخص عزيز، فقدان الوظيفة. من الذي ستطلب النصيحة منه؟ شخص لم يكن في موقفك من قبل ولا يمكن أن يفهم ما تمر به، أو شخص يفهم موقفك؟ أنت تثق في الأشخاص الذين يستمعون إليك وتحترم نصائحهم. سواء كان طبيباً أو صديقاً، فأنت تثق في الأشخاص الذين يفهمون ما تمر به، ومفتاح الفهم هو الاستماع. عند الحديث عن الإنصات، فإن أكثر أشكال الاستماع فعالية هو الاستماع المؤكد الذي يتطلب نقلة نوعية لتحقيقه. وفقاً لخبراء الاتصال، يتم تمثيل 10% فقط من اتصالاتنا بالكلمات، 30% بالأصوات، و60% تمثلها لغة جسدنا. إذا استبدلنا استجابتنا النموذجية باستماع مؤكد، سترى أنه لا يجب عليك بالضرورة التركيز على الكلمات لفهم الشخص الآخر حقاً. يجب أن تراقب المحادثة من خلال الشعور والمعنى وراء الكلمات التي تقال. مع إزالة الكلمات، ما هي المشاعر التي يتم نقلها؟ بينما تستغرق هذه المهارة وقتاً وممارسة، فمن المؤكد أنه ليس من المستحيل تعلم كيفية الاستماع بشكل مؤكد. بمجرد إتقان مهارة السعي إلى الفهم، يمكنك التركيز على أن يتم فهمك. عندما نفهم الشخص الآخر حقاً، يمكننا التواصل وتقديم أفكارنا بشكل كاف، بطريقة تبني المصداقية والثقة بدلاً من هدم الشخص الآخر. الفصل السابع: العادة السادسة: التآزر. الجميع مختلفون، أليس كذلك؟ سيكون العالم مكاناً مملاً جداً إذا فكرنا جميعاً بنفس الطريقة ولم نتمكن من التعلم من بعضنا البعض. في الواقع نحن بحاجة إلى بعضنا البعض. في الفصل السابق ناقشنا التفاهم والاستماع من أجل التواصل الفعال. الآن يمكننا التركيز على العمل مع بعضنا البعض من خلال مبدأ تنفيذ الفريق، مبدأ أننا بحاجة لبعضنا البعض للنمو، وأن كل من الاستقلال والاعتماد المتبادل ضروريان للتفاعلات المثمرة. من خلال فهم وتقييم الاختلافات في منظور الآخر، فإنك تصنع فرصة للتآزر. التآزر هو مفهوم أن القيمة المشتركة لكل فرد ستكون أكبر مما لو ظل كل فرد مستقلاً. يتيح لك هذا التآزر أن تفتح نفسك على فرص جديدة ذات إمكانيات لا حصر لها. يتيح لك الاستماع إلى اختلافات بعضنا البعض وتحديد كيفية الاجتماع معاً لمواجهة التحدي المشترك. فمثلاً، لا يتم إنشاء فيلم رائع بدون فريق من المبدعين والمصممين والكتاب وغيرهم، فلن تنبض هذه الأفلام بالحياة، وسيتطلب إنجازها دهراً. كل عضو في الفريق لديه نقاط القوة الخاصة به التي يجلبها إلى الطاولة، والتي تعود بالفائدة على المشروع ككل. الفصل الثامن: العادة السابعة: اشحذ المنشار. الطهاة يستخدمون سكاكينهم كل يوم، يقطعون باستمرار ويجعلونها باهتة في النهاية. لكن هل يرمونها بعيداً ويشترون أخرى جديدة؟ لا، هم يقومون بشحذها. تماماً مثل السكين الطاهي، علينا أن نشحذ أنفسنا أيضاً. يجب أن نكرس الوقت لأنفسنا جسدياً وروحياً وعقلياً واجتماعياً. من خلال شحذ المنشار يمكنك رؤية النتائج من أجل فعالية دائمة.
إن تجديد نفسك مثلا جسديا يعني تناول الطعام جيدا والحصول على قسط كاف من الراحة وممارسة الرياضة بانتظام لبناء المرونة والقدرة على التحمل والقوة. للبقاء بصحة نفسية جيدة يمكنك قراءة كتب رائعة وقصر البرامج التلفزيونية على مشاهدة تلك التي تثري حياتك وعقلك. أخيراً، من المهم العمل على صحتك الاجتماعية والعاطفية. تجديد نفسك اجتماعياً لتطوير علاقات ذات مغزى، يعني أنه يجب عليك السعي لفهم الآخرين وتقديم مساهمات في مشاريع هادفة تعمل على تحسين حياة الآخرين. الخلاصة: لكي تصبح شخصاً شديد الفعالية يجب أن تتبنى هذه العادات السبع. كن مبادراً، توقف عن الرد وابدأ في اتخاذ الإجراءات وتحمل المسؤولية عن حياتك. ابدأ والغاية في ذهنك. توقف عن العمل بلا هدف، بدلاً من ذلك كون رؤية لمستقبلك وقم بموائمة أفعالك لجعل هذه الرؤية حقيقة. ضع الأهم قبل المهم. توقف عن إضاعة وقتك في المهام التي تبدو عاجلة في الوقت الحالي ولكن لا تتوافق مع أهدافك. بدلاً من ذلك حدد أولويات مهامك وركز على العناصر المهمة غير العاجلة. فكر في المنفعة المتبادلة. توقف عن التفكير في أنه يجب عليك الفوز أو الخسارة، بدلاً من ذلك توصل إلى حل مفيد للطرفين. اسعى إلى فهم الآخرين أولاً ثم اسعى إلى أن يفهموك. توقف عن القفز لتقديم حل أو استجابة، بدلاً من ذلك استمع بشكل مؤكد لفهم الآخرين من حولك ثم انقل الأفكار التي تتماشى مع مشاعر الآخرين. التآزر. توقف عن العمل بشكل مستقل. استخدم نقاط القوة لدى الآخرين من حولك لإنشاء شيء لم يكن بإمكانك إنشاؤه بنفسك. شحذ المنشار. توقف عن العمل الجاد، بدلاً من ذلك استمر في العمل على نفسك عقلياً وجسدياً وروحياً واجتماعياً. استمعتم إلى ملخص كتاب العادات السبع للناس الأكثر فعالية لستيفن آر كوفي. قرأه عليكم سعيد ولد محمد.